Alors on passe maintenant au tableau de retraitement ديالنا les biens acquis en crédit bail. Alors كيفاش نديروا le retraitement ديال les biens acquis en crédit bail. Alors كما تشوفوا هنا في الطابلو تنزيدوا la VNA au niveau de l'actif immobilisé et au niveau de les dettes à long et à moyen terme. Alors pour le crédit bail, نهضروا شويه على الكريدي باي. بالنسبه لنا الكريدي باي c'est un contrat de location. هنا هو عقد كراء. Alors pour les entreprises اللي ما عندهمش des moyens باش يشريو matériel, des machines, des biens en général, في بلاص ما يشريوهم لان ما عندهمش القدره، شنو تيديروا؟ تيمشيو عند اون سوسيتي دو ليزين يعني اللي هي متخصصه في الكريدي باي. وشنو تدير ديك لا سوسيتي؟ تتمشي تشري داك لو بيان و تدير مع لونتربريز اللي باغا تاخذ ديك الماشين ولا داك الماتيريال، تدير معهم واحد الكونطرا على اساس انهم غيكريوه من عندهم. سافو دير هنا تيولي عندنا الكريدي باي واحد الكونطرا، عقد ديال الكراء. اذا هنا في بلاصه لونتربريز ما غتشري داك لو بيان غادا تكري اون كونتر بارتي، غتبدا تخلص واحد المونطون ديال الكراء اللي هو تيتسمى لي رودوفونس دو كريدي باي، يعني هو داك اللويي اللي تبقى تخلصو لونتربريز. فينونسيامون تنعتبروا لي بيان اكي اون كريدي باي دي بيان اللي تيساهموا في لاكتيفيتي ايكونوميك. داكشي علاش تنقولوا بانهم تا هما خصو يدخلوا في لو بيلون ديالنا. الوغ لو تريتمون، رجعوا لو تريتمون ديالنا. بالنسبه لنا في لو تريتمون تنزيدوا لا في ان ا au niveau de l'actif immobilisé وتنزيدوها au niveau de les dettes à long et à moyen terme. وهنا باش يكون عندنا واحد التكافؤ ما بين لي زونتربريز اللي تياخذوا لي بيان à travers les dettes et les entreprises اللي تياخذوا لي بيان ديالهم بالكريدي باي. رجعوا l'exemple ديالنا. هنا عندنا une machine a été acquise en crédit bail le 1/1/2007 en conditions suivantes. La valeur d'origine 100 000 dirhams, durée de contrat 5 ans, le mode d'amortissement constant, valeur résiduelle 20 000 et redevance annuelle, يعني les redevances de crédit bail. Alors la valeur d'origine هي la valeur اللي تتسواها ديك l'immobilisation لهنا الماشين. Durée, le contrat فيها 5 ans, le mode d'amortissement constant. Alors هادشي بالنسبه لي مود d'amortissement راح قريناهم ديجا، واللي بغى يرجع للكور ويعاود يشوفهم. لا فالور ريزيدويل، خصنا نفهموا هاد لا فالور ريزيدويل. الوغ هنا لا فالور ريزيدويل هي لا فالور اللي غتبقى تسواها هاد الماشين هادي من بعد ما غتسالي الكونطرا، من بعد ما غدوز 5 سنين غتبقى لا فالور ديال هاد ليموبيليزاسيون 20 000 درهم. سا فو دير الا هاد لونتربريز بغات تشري هاد الماشين هادي من بعد ما غتسالي الكونطرا، خصها تخلص بيان سور ديك لونتربريز اللي هي كراتها ليها، خصها تخلص ليها 20 000 درهم اللي هي لا فالور ريزيدويل. اي بيان سور عندنا لو رودوفونس انويل كما قلت لي هي الكرا اللويي اللي تتخلصوا لونتربريز انويلمون بوغ هاد الماشين هادي. بيان الو هنا حنا شنو محتاجين؟ كما قلنا في الغوتريتمون ديالنا في الطابلو دو غوتريتمون خصنا الفي ان ا. حنا الفي ان ا في الكور ديالنا تنعرفوها. لا في ان ا شو تساوي لنا لا فالور دوريجين موان الكومول دامورتيسمون. الفالور دوريجين موان الكومول دامورتيسمون. سا فو دير لا بغينا نلقاو الفي ان ا باش نديرو الغوتريتمون ديالنا، خصنا نلقاو الفالور دوريجين اللي هي عندنا، وخصنا نلقاو بيان سور كومول دامورتيسمون. مي هنا غنبهكم واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف. نورمالمون حنا في الكور ديالنا ديال لي زامورتيسمون اللي قرينا في البريميير اني، الفالور دوريجين هي اللي تنديروا لها لامورتيسمون. مي هنا عندنا واحد لا فالور ريزيدويل. سافو دير حنا من خصها تسالي الكونطرا ديال 5 سنين خص تبقى هاد الماشين تتسوى 20,000. داكشي علاش حنا ما غنامورتيوش 100,000 كامله، لان الامورتينا 100,000 كامله من بعد ما غتسالي الكونطرا غنلقاو الفي ان ا من بعد 5 سنين تتساوي زيرو، لان غتولي توتالمون امورتي تتساوي زيرو. وحنا خصنا هاد الماشين من بعد 5 سنين ما تساويش زيرو، تبقى تتسوى لينا 20,000. داكشي علاش شنو غنديرو هنا؟ غنكالكوليو لا فالور امورتيسابل. هنا غيولي عندنا واحد الكونسيبت واحد اخرى اللي سميتها لا فالور امورتيسابل. شنو هي لا فالور امورتيسابل؟ هي لا فالور اللي خصنا حنا نديرو لها لامورتيسمون ديالها اللي هي 100,000. ça veut dire la valeur d'origine moins la valeur résiduelle اللي هي 20,000. الو هكذا تخرج لنا لا فالور امورتيسابل. ça veut dire لا فالور اللي خصنا نامورتيوها هي 80,000. ساودي هي لا فالور اللي خصنا نديرو لها لامورتيسمون ديالها باش غيبقى لينا من بعد 5 سنين تبقى لينا ديك 20,000. بيان الو هنا غندخلوا واحد الكونسيبت جديده اللي هي لا فالور امورتيسابل.
اذا هنا لا فالور امورتيسابل ديالنا شحال غتساوي لنا 100,000 باش نحطوها بلا ديتاي تعرفوها منين جات 100,000 ناقص لا فالور ريزيدويال اللي هي 20,000 غتبقى لنا شحال تبقى لنا 80,000. اذا بالنسبه لنا هاد 80,000 هي لا فالور امورتيسابل يعني لا فالور اللي غنديروا لها حنا لامورتيسمون. بيان الو هنا دابا شنو غيخصنا لا في ان ا. حنا تنعرفوا لا في ان ا شنو تتساوي لنا لا فالور دوريجين موان الكومول d'amortissement. غير هنا لا فالور دوريجين اللي حنا غنديروا لامورتيسمون راه هي 80,000 يعني غناخذوا لا فالور امورتيسابل موان الكومول d'amortissement. اذا هنا خصنا نحسبوا الكومول d'amortissement. الوغ بالنسبه لينا الكومول d'amortissement شحال تيساوي؟ بالنسبه لينا الكومول d'amortissement ديال هاد الماشين ام تيساوي الفالور دوريجين فوا لو طو فوا ان. ما تنساوش هنا بان لا فالور دوريجين ديالنا هي لا فالور امورتيسابل هي 80,000. اذا هنا بالنسبه لنا الكومول d'amortissement شنو غيساوي في هذه الحاله؟ غيساوي لنا 80,000 اللي هي لا فالور امورتيسابل multiplié par le taux d'amortissement. حنا كيفاش نحسبوا لو طو d'amortissement نورمالمون؟ تنشدوا 100 وتنقسموها على لا ديوري. هنا لا ديوري عندنا 5 ans اذا 100 مقسومه على 5 تعطينا 20. اذا هنا بالنسبه لنا لو طو d'amortissement اللي هو 20%. Bien, alors multiplié par n, مضروبة في n. n شنو هو لو نومبر داني شحال دوزات هاد لي موبيليزاسيون ولا هاد الماشين او سان ديال لونتربريز. هنا فوقاش خديناها حنا خديناها لو 1 2007 يعني 1 في 2007 وحنا دابا في انادات ما نساوش حنا في لو 31 12 2009 سولون هاد ليكزارسيس. اذا دوزات لينا 2007 كامل ودوزات 2008 كامل ودوزات 2009 كامل يعني حتى لو 31 12 ديالو يعني بالنسبه لنا عندها 3 زون. اذا غنضربها في 3. الو هنا لو كومول d'amortissement ديالنا غنحسبو سي تري فاسيل اللي هو 80,000 مضروبه في 0.2 اللي هو بيان سور 20% مضروبه في 3. اذا الكومول d'amortissement ديالنا خرج لنا شحال 48,000. Alors on passe maintenant au calcul de la VNA. Alors la VNA شو تتساوي لنا؟ تتساوي لنا la valeur d'origine moins cumul d'amortissement. Alors la VNA شنو غتساوي؟ la valeur d'origine كما قلنا في هذه الحاله راه هي la valeur amortissable اللي هي 80,000 ناقص الكومول d'amortissement. الكومول d'amortissement اللي حسبناه اللي هو 48,000. Alors la VNA شحال تساوي 80,000 ناقص 48,000 شحال هي 32,000. اذا هذه هي لا VNA ديالنا 32,000. الوغ هنا من بعد ما لقينا لا VNA ديالنا غندوزو لو غوتريتمون. رجعوا نشوفوا لو غوتريتمون ديالنا كما قلنا هنا بالنسبه لنا لو غوتريتمون هاد لا فالور اللي خرجنا اللي هي الفي ان ا غنزيدوها في الاكتيف ايموبيليزي وغنزيدوها في لي ديت ا لون اي ا موين تيرم. الوغ شنو غنديرو هنايا؟ ماشين اللي خديناها اون كريدي باي شنو قلنا غنزيدو لا فالور ديالها في الاكتيف ايموبيليزي وفي لي ديت ا لون اي ا موين تيرم غتزاد 32,000. وهكذا غنديرو لو غوتريتمون ديال لي بيان اللي هما اكي اون كريدي باي. Alors on passe maintenant pour les plus-values ou bien les moins-values sur stock. Alors هنا في الحالة إلا كان لو ستوك ديالنا لا فالور ديالو تأوغمونطات أو بيان ديمينوات يعني تزادت ولا نقصات في هذه الحالة خصنا نديرو واحد لو غوتريتمون. إلا كانت لا فالور ديال الستوك ديالنا تزادت في هذه الحالة تناخدو ديك لا فالور باش تزاد صافي غير ديك لا فالور باش تزاد بها تنزيدوها هنا في لي ستوك كما شفتو إلا كان عندنا بلو فالو وتنزيدوها في لي كابيتو بروبر. العكس الى لا فالور ديال الستوك ديالنا ديمينوات يعني تنقصات ديك لا فالور باش تنقصات شنو تنديرو تنقصوها من لي ستوك وتنقصوها من لي كابيتو بروبر لان حنا قلنا كاع لي بلو فالو لي موان فالو اللي عندنا في لاكتيف كاملين تيتزادوا ولا تنقصوا من لي كابيتو بروبر. بيان الوغ نرجعوا البيلون ديال لا سوسيتي ديالنا ونشوفوا سونون لي دوني شنو قالوا لنا. مثلا هنا قال لنا بارمي لي ستوك دو مارشانديز يعني ما بين لي ستوك دو مارشانديز لان هنا في هذا الاكزرسيس ديالنا عندنا المارشانديز شنو قال لنا il existe un lot يعني كاين واحد الكميه
a connu une augmentation de sa valeur. يعني عرفت واحد l'augmentation في القيمة ديالهم بشحال de 4000 درهم. إذا تزادت لا فالور ديالو بشحال ب 4000 درهم. إذا هنا غيكون عندنا واحد البلو فالو اللي خصنا بيان سور نديرو ليه لو غوتريتمون ديالنا. الو هنا غنمشيو طابلو دو غوتريتمون ديالنا و نديرو لو غوتريتمون. الو في هذه الحالة غيكون عندنا بلو فالو سور ستوك. بيان سور اللي هنا غنزيدو ديك ال 4000 درهم اللي قلنا عرف واحد اوغمونطاسيون ب 4000. اذا عندنا بلس 4000 او نيفو ديال لي ستوك اللي غيتزادو بها لي ستوك. اي بيان سور غنزيدوها في لي كابيتو بروبر. وكون كانت عندنا اون ديمينيسيون في لا فالور بلاص ما غنديرو هنا بلس غنديرو الموان، يعني غنقصوها من لي ستوك ونقصوها من لي كابيتو بروبر. Bien, alors on passe maintenant pour stock outil. Alors, c'est quoi stock outil? إلا كان عندك bien sûr au niveau de les retraitements خصك تسجلو. Alors stock outil c'est un stock de réserve ou bien un stock de sécurité اللي l'entreprise تتحافظ عليه au cas où il a طرات شي rupture de stock عند لي فورنيسور ديالنا باش ما نوقفوش، باش السلعه ما توقفش، باش الماتيير بروميير ما توقفش. الوغ هنا علاش؟ لان لا وقفات لينا السلعه ولا وقفات لينا لا ماتيير بروميير شنو غادي يطرا؟ لونتربريز ديالنا غادي تحبس. الوغ باش ما نوقعوش في هذا المشكل هذا شنو تنديروا؟ واحد لا بارتي من لي ستوك تنكونوا ما تنقيسوهاش وتنخليوها بصفه دائمه محطوطه، تنقيسوها في الحاله الوحيده اللي قلتها هي لا طرا رupture دو ستوك عند لي فورنيسور. سا دير لي فورنيسور ديالي كاملين ما بقاتش عندهم السلعه نهائيا، يعني توقفات عندهم السلعه ما يمكنلياش نجيبها من عندهم. في هذه الحاله عاد ترجع داك ستوك دو ريزيرف او بيان ستوك اوتي، بيان سور عنده بزاف ديال التسميات. الوغ وترجع ليه بيان ستوك دو سيكوريتي اللي ترجع ليه باش تنهز منه وتنخدم به بابد ما نلقى منين نجيب السلعه ديالي. ولكن هنا في هذه الحاله هذه غيولي ان ستوك اللي هو تنغارديوه ديما عندنا. الوغ غيولي بصفه دائمه، يعني غيولي بيرمانون. الوغ بور سا بالنسبه لينا في الغوتريتمون ديالو شنو تنديرو؟ تنحيدوه من لي ستوك، تنقصوه من لي ستوك وتنزيدوه في الاكتيف ايموبيليزي. الوغ نشوفوا ليكزومبل اللي خدمنا عليه في هاد لونتربريز هادي. قال لنا هنا لو ستوك اوتي. الوغ ستوك اوتي هو ستوك بيان سور دو ريزيرف ou bien stock de sécurité. قال لنا est évalué à 20 000 dirhams de total des stocks de marchandises تساوي 20,000 من التوتال ديال لي ستوك ديالنا. بعض المرات تيعطيونا غير بورسونتاج، مثلا تيقول لنا ستوك اوتي تيمثل 10% ولا 20 ولا 30. الوغ تنشدو داك ستوك اللي قالوا لنا على حسب واش مارشانديز ولا ماتيير بريمير ولا المهم على حسب ستوك. هنا عندنا مثلا مارشانديز تيقول لك ستوك المارشانديز راه 20% ولا 30% منهم راه ستوك اوتي. شنو تدير؟ تشد لا فالور ديال لي ستوك اللي عندك او نيفو ديال البيلون وتضربها في داك البورسونتاج. مين تيخرج لك يعني لا فالور راه هذا هو ستوك دوتي او بيان ستوك دو ريزيرف. بيان الو هنا قال لنا عطاونا ديريكتومون المونطون اللي هو 20,000 درهم. الو شنو غنديروا هنايا؟ غنرجعوا الطابلو دو غوتريتمون ديالنا. الو في هذه الحاله بالنسبه لنا ستوك اوتي ديالنا اللي هو تيساوي 20,000 شنو غندير؟ غنقصوا نحيدوا من لي ستوك اللي هما ا كور تيرم وغنزيدوا فين؟ غنزيدوا في الاكتيف ايموبيليزي. اذا غنقص 20,000 من لي ستوك لان هذا ستوك ولا عندنا غاردي اون بيرمانونس بصفه دائمه. اذا غنحيدوه من لي ستوك وغنزيدوه مع الاكتيف ايموبيليزي وهذا هو الغوتريتمون ديالو. Alors pour le stock rossignol, c'est quoi un stock rossignol? C'est un stock perdu ou bien un stock abîmé. يعني بالنسبه لنا واحد ستوك اللي ضاع اللي خسر يعني ما بقاش صالح. الوغ بالنسبه لنا هاد ستوك هذا بيسكو ضاع وخسر وما بقاش صالح يعني ما غيتباعش غيمشي. اذا بحال تنعتبروا واحد موان فاليو يعني غنضيعوا فيه. تنقصوه من لي ستوك وتنقصوه من لي كابيتو بروبر كما قلنا تيتسمى ستوك بيردو، ستوك ابيمي، ستوك بيريمي، ستوك يعني عنده بزاف ديال التسميات. الوغ سا دير انت من خصك تكون تقرا يعني لي دوني ديالك تفهم بان داك ستوك راه ما بقاش صالح وغادي يتلاح. يعني بالنسبه لنا ان ستوك اللي هو ضايع. الوغ في هذه الحاله تنعتبروه كوم موان فاليو وكما قلنا بالنسبه لنا الغوتريتمون ديالو اننا تنقصوه من لي ستوك وتنقصوه من لي كابيتو بروبر. مثلا غنرجعوا ليكزومبل ديالنا هنا. قال لنا parmi les stocks de marchandises il existe un lot abîmé.
abîmé, ça veut dire بأنه ضايع خاسر sans valeur اللي ما عنده حتى قيمة pour 2000 درهم. إذا هذه تنعتبروها بالنسبة لنا moins value. alors شنو غنديروا في الغوتريتمون ديالنا؟ غنجيو هنايا ستوك abîmé. إذا هنا غنقصوا 2000 من لي ستوك moins 2000 وغنقصوها من لي كابيتو بروبر. وهذا هو الغوتريتمون اللي تنديروه ce qu'on appelle le stock rossignol.